طفيت من دار عم حسن. يلزمنا نخرجوا من هالحفره قبل ما يتيح علينا السقف. ايش تحبني نعمل؟ يلزمني اكثر وقت. اكثر وقت؟ يعني راك قاعد تدز في روحك وفي عائلتك للخطر. ديما مخك مش فوقك، عمرك ما خممت علينا. سيف ابعد فيسع. سيف لازمنا نخرجوا من هوني. تحيرش روحكم متى نلقاو حل. عاونونا لهنا محصورين رانا. هاي تبعوني.